بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا لنتعلم اللغة العربية. الدرس الرابع: كيف نقول بالعربية بات نہ کرو. نقول للمذكر لا تتكلم، ونقول للمؤنث لا تتكلمي. كيف نقول لأحد نہ کہو. نقول للمذكر لا تقل، ونقول للمؤنث لا تقولي. إذا أردنا أن نمنع أحدا من النوم نقول له نہ سو نہیں، سونا نہیں. نقول للمذكر لا تنم، ونقول للمؤنث لا تنامي. طيب جاگنے سے کسی کو روکنا ہو تو کہیں گے اردو میں نہ جاگو. نقول للمذكر لا تستيقظ، ونقول للمؤنث لا تستيقظي. عندما أحد يفرح بشيء وأنت تمنعه من الفرح، خوش نہ ہو، نقول للمذكر لا تفرح، لا تفرح. ونقول للمؤنث لا تفرحي. طيب مذاق مت کرو. كيف نقول بالعربية مذاق مت کرو. نقول للمذكر لا تمزح، ونقول للمؤنث لا تمزحي. طيب نمنع أحدا من فتح شيء نقول له ناكل. نقول للمذكر لا تفتح، ونقول للمؤنث لا تفتحي. بند نہ کرو. كيف نقول بالعربية بند نہ کرو. نقول للمذكر لا تغلق، ونقول للمؤنث لا تغلقي. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.